قال الزوج لزوجته وهي أستاذة في اللغة العربية: أنا أحبك. فنظرت إليه زوجته ولم تجبه، وانصرفت إلى المطبخ وهي غاضبة. فتبعها الزوج متسائلا وقال: ما بك؟ هل قلت كلاما خاطئا؟ فقالت: أنت لا تحبني وحدي فقط، وسأشرح لك بالتفصيل والإعراب. كلمة أحبك: أحب فعل مضارع مرفوع بالضمة، والفاعل ضمير مستتر تقديره أنا، والكاف ضمير متصل مبني في محل نصب مفعول به، فالمفعول به حقه التأخير، فلو كنت تحبني لوحدي لقدمت المفعول به، وبذلك يفيد القصر، فتقول إياك أحب. أما قولك أنا أحبك فتعني أنك تحبني وتحب غيري. كان الزوج متعبا ومرهقا، وقد دخل لتوه إلى البيت منهكا من العمل، وكان مشتاقا لزوجته وقال لها: أحبك، ولكنها انهالت عليه بالكلمات، وفتح فمه مندهشا ومبهورا بما تقوله زوجته، وما إن عاد إليه رشده حتى قال لها: إياك أطلق.